السلام عليكم، معاكم اخوكم الامير محمد العوضي. ردينا لكم بالجزء الثاني فلوق البرتغال. الجزء الثاني حق اللي ما شاف الجزء الاول يطق على الرابط هني فوق او راح احط له اياه بالدسكربشن تحت يتابعه اول علشان يفهم القصة. ونبلش. بنهاية الحلقة اللي طافت دشيت المستشفى لأن صارت حادثة وأنا قاعد أدور على الدرون بالبحر، وظليت بالمستشفى لمدة 4 ساعات تقريبا، وبعدها طلعت وقلت حق التاكسي يردنا نفس البحر لأن صارت سيارتنا هناك. وأول ما وصلنا البحر أصريت إني أطلع الدرون، حنشت خلاص. بس طبعا الدكتور قال لي ما تقدر تسبح مرة ثانية. كان أنزل البحر وقمت أقول حق الناس اللي حصل على الدرون مالي أعطيه فلوس. وفجأة في واحدة جتني كانت تشتغل منقذة بهالشاطئ، سمعتني قاعد أتكلم عن الدرون، كانت تعطيني الدرون مالي. كان أقول لها من وين حصلتي الدرون؟ كانت تقولي في واحد معطيها إياه. قبلها لما كنت قاعد أسبح أدور على الدرون، في واحد مر بالكاياك كان عنده رحلة ولابس سترة الغوص، فاستغرب وسألني أنت ليش قاعد تسبح هني؟ الماي مو بارد؟ قلت له قاعد أدور على الدرون مالي طاح هني. كان يقول لي نصيدك. المهم كان يكمل رحلته. بعدها لما تعبت وانسدحت على الشاطئ كان يسير ويشوف الناس متجمع علي، عرف اني ما طلعت الدرون، كان يغوص ويحصل الدرون ويعطيها حق المنقذ اللي بالشاطئ. بعد ما توفى الحبيب كفى ووفى، صورنا في حيل، كان ندق لنا واحد ثاني. تجهيزات الزيب لاين من دولة لدولة. الزيب لاين هذا راح يبلش من اسبانيا للبرتغال. لما نوصل البرتغال راح يكون فرق ساعة. طبعا وصلنا قمة الزيب لاين، زين راح ننزل طبعا من اسبانيا احنا للبرتغال، نعبر النهر هذا، بعدها لازم نمر الجسر عشان نروح البورت حق الطراريد يردونا هني حق سيارتنا. وافيكم بالاخبار. طبعا الحبيب موجود. You came for blood, turn the chain up. You give me love, and the chain. The way you lie to me, tell me that it feels just like it used to. Love versus love. Never enough. And we know it's take off the glove. Let it fade you. And when you ride with the devil and your soul goes out the window, laying last. توا نازلين من الزيب لاين. بلشنا من سان لوكار دي غواديانا للبرتغال. طبعا هذا سان لوكا من اسبانيا للبرتغال الكوتيم. جربوا الاكسبيرينس، شيء قوي. طبعا بعد ما نوصل الكوتيم بالبرتغال لازم تمشون 5 دقائق تقريبا لصوب الطراريد عشان ترد اسبانيا مثل ما قلت لكم وناخذ سيارتنا. تقدر تسوونها طريقة ثانية، تصفطون بالبرتغال تاخذون طراد يوديكم اسبانيا، بعدين تنزل بالزيب لاين وخلاص انت عند سيارتك، عرفت؟ بدال لا تطق درب لاسبانيا. وهذا الطراد اللي راح يردنا اسبانيا حق سيارتنا. وبعد ما خلصنا الرحلة قبل لا نترك فارو ونروح على المدينة لحقنا نسوي آخر مغامرة، وكانت ركوب الخيل. Listen as your day unfolds, challenge what the future holds, try and keep your head up to the sky. Lovers, they may cause you tears, go ahead, release your fears, stand up and be counted, don't be ashamed to cry.
وعلى طول بعد الرحلة اتجهنا إلى المدينة، خذ منا الطريق 2 ساعة وخذينا باقي اليوم راحة. طبعا عشان ندش البيت كاتبين لي خطوات كيفية دخول البيت. الخطوة الأولى أول شي يقول لك بطل صندوق المفاتيح من هنا، ها يطلع لك كذي يقول لك حبيبي حط الرقم وعطى كذي. هيا بنا. الخطوة الثالثة مفتاح صغير يبطل الباب والدور الأول على اليسار. هيا بنا. وباليوم الثاني حاولنا كثر ما نقدر نقعد مبكر عشان ننزل السنتر ويمدينا نشوف كل شيء هناك. طبعا حاليا احنا مطعم مشهور بالاكل البرتغالي. شوف الزحمه شوف. بس هذا المطعم لازم تجربونه، نار. هذا اشهر سويت برتغالي، عباره عن عجين ميبس وفول كريمه، شيء قوي. وبعد ما خلصنا على طول طلعنا حق مغامرتنا. Cause I fell so deep in your arms when I came and saw your heart, and I had good intentions, I swear, but these girls just don't play fair. No, maybe the best just wasn't enough for me. So I hope you talk again. I hope you know where we stand, 'cause I've been waiting in my room, wondering if we're still cool. So I hope you can talk again. وهني وصلنا إلى نهاية الحلقة. حسبالكم خلصنا؟ لا، في جزء ثالث راح يكون خصيصا عن جزر الأزوريس. وطبعا حق اللي يحب الطبيعة والمغامرات الجزء الثالث راح يكون أحلى جزء عنده، لأن أنا شخصيا أكثر الأماكن اللي استانست فيها كانوا بهالجزر. ونشوفكم على خير.